اول شيء اهلا وسهلا فيكم. احنا اليوم استضفنا 12 8 مدارس من مدينة الطيبة اللي بتضم 10 اولاد و10 بنات من كل مدرسه، وكان tournoi منظم من قبل اتحادوت لبتي سافر باسرائيل. احنا وزعنا على الطلاب ملابس. انا شايف انه الاجواء جميل جدا وجميع الطلاب هنا مرتاحين والاشي مرتب ومركز بشكل عالي والكل مبسوط. شايف زي ما شايف انت الكل مبسوط هنا. مرة بننظم هاي البطولة موجودة عندنا هنا بقى، وان شاء الله راح تكون كمان مرة في تاريخ 4/6 كمان بطوله هنا بنفس المحل بالملعب البلدي، وعلى طول راح نكمل بنفس المشوار هذا. اول شيء اليوم احنا هنا كان في عندنا دوري كرة قدم مصغر للمدارس. هاي الفعاليات كانت تنقصنا احنا عندنا بالطيبة، بالاخص بعد الاسبوع اللي مركناه من قصة حوادث عنف اللي صار في الطيبة في الوسط العربي، بحث وزارة المعارف وبلدية الطيبة واللي مسؤولين عن كل الفعاليات اللامنهجية انهم يكثفوا من هاي الفعاليات، لانه هنا بنقدر نقدم رسالة للطلاب، لانه عن طريق الرياضة نقدر نتسامح، نتعاون، نقيم شراكة، نبعد الاولاد عن العنف وعن الاشياء اللي بتلهيهم. طبعا بقى يوم ناجح، يوم حلو، شوي الحم اثر شوي على الطلاب، اما يعني عن جد كان يوم ناجح، يوم حلو، الطلاب استفادوا، كان في روح رياضية عالية بين الطلاب بين المنافسين. بشكر كل القائمين على هذا المشروع، وان شاء الله انه بحثهم انهم يعملوا كمان مشاريع من هالنوع مشان طلابنا يلاقوا اطر اللي يلتهوا فيها ونبعد عن العنف اخرى مرة، لانه عن جد احنا الطيبة تنزف، الوسط العربي ينزف، وان شاء الله بس عن طريق التعليم والتربية في البيت طبعا وبالمدرسه انه نقدر نطلع جيل واعي ونبعده عن العنف. شايف الاجواء؟ الاجواء حلوة، الطلاب انبسطوا، كان في منافسه رياضية نزيهة، كان في طلاب يزعلوا لما خسروا، في طلاب فرحوا، واحسن شيء انت كمعلم انك تشوف طلابك مبسوطين بالانجاز اللي بيعملوه. وفي الاخر طبعا احنا كان الهدف تاعينا هنا تهذيب النفوس وليس احراز الكؤوس، وطبعا اللي في بونص انه الواحد ياخذ كاس برضه احسن، بس الهدف هنا كان انه نبعد الطلاب عن العنف وانه نلهيهم باشياء وفعاليات لا منهجيه اللي هي مش باطار المدرسة، مثل هاي دوري كره قدم مصغر اللي هو شمل جميع طلاب الطيبة، جميع المدارس، معلمين الرياضة، طبعا بالتعاون مع بلديه الطيبة ومع قسم الرياضة. האירוע הזה אנחנו עובדים בשיתוף עם התאחדות הספורט לבתי הספר, הם הזרוע המבצעת שלנו. בחרנו ברשות טייבה, רשות מובילה מבחינתנו כדי לקדם את החינוך הגופני והספורט. המטרה של המפגש הזה שהתלמידים והתלמידות יעסקו בפעילות גופנית באמצעות משחק הכדורגל, מועדונים ספורט בית ספריים, כל הנושא של חינוך לערכים דרך הפעילות הגופנית, עבודת צוות, שיתוף פעולה, הגינות בספורט, יכולת התמודדות עם אתגרים, זה לב ליבה של התוכנית הזאת שלנו. המטרה שלנו שהתלמידים יעסקו בפעילות גופנית, ינצלו ניצול נבון של שעות הפנאי, כל הנושא של מניעת אלימות, החינוך לערכים, שהתלמידים והתלמידות משויכים לתוך אגודות הספורט הללו, אז כמובן הם מקנים להם גם אורח חיים פעיל ובריא ומחנכים לערכים של פעילות גופנית, וכמובן אנחנו מעודדים לטיפוח גם שיעבדו בשעות הפנאי ויפעלו בפעילות גופנית. עיריית טייבה, העומד בראשה שועה, וכמובן מאלק כסגן ראש העיר, ואחמד מסאורה כמנהל מחלקת ספורט, עובד איתנו בשיתוף מאוד מאוד מיטבי בקידום אורח חיים פעיל ובריא בטייבה וכמובן בקהילה. אירוע נפלא שאנחנו, המטרה שלנו שכמה שיותר לחשוף את התלמידים והתלמידות לעסוק בפעילות גופנית וכמובן בכדורגל. הטורניר הזה הוא תחילתו של זריעה ראשונה כאן בטייבה, שאנחנו מובילים את הנושא של מועדונים ספורט בית ספריים בכדורגל. יש לנו מועדונים ספורט בית ספריים כמובן גם בענפים נוספים בטייבה, גם בכדורסל, והמטרה שלנו שהתלמידים והתלמידות כמה שיותר לחשוף אותם לפעילות המאוד מגוונת והענפה גם כאן בעיר. כמובן זה פיילוט ראשוני שלנו, ואנחנו באזור שלי, טייבה המשולש, יש את כל הבתי ספר בחברה הערבית, אנחנו שמנו לנו את זה כנר לרגלינו להשאיר את כל הנושא של פעילות גופנית. כמובן אנחנו עובדים גם עם מינהל הספורט, עם לואי בדיר, והחיבור הזה של פורמלי ואפורמלי זה דבר שהוא מאוד חשוב, כי אנחנו רואים את הילד כרצף וכדבר מאוד מאוד חשוב במכלול שחשוב לשים לב גם בתוך בית הספר וכמובן מחוצה לו.